ودخلات هي كتجري وتبعتها خالتها من اللور، مشات للكوزينه وهزات واحد الفرشيطه وخلطات عليها خالتها للكوزينه، وهي تشدها من شعرها وهي تضربها بهذيك الفرشيطه، وبدات كتضرب فيها حتى طاحت للارض. مرا كبيرة مسكينه ما قدرتش تقاوم وما بغاش تموت، جبدات واحد الزيف بدات تدور لها على راسها وهي تقجها وما عرفاش تقتل، ورونات هذيك القتلة وبقات تزيد تضرب فيها حتى كدات منها بلي راها توفات. وناضت مسحات حوايجها ومسحات هذا اللي عندها شي دم ولا شي كذا، وناضت بدات تتقلب وتتبيقش في هذاك البلاكار اللي كانت سمعتها كتقلب فيه، وبدات كتقلب قالت زعما راه غادي يكونوا هنا الفلوس، هذا هو المراد ديالها. مشات كتقلب حتى لقات واحد الطاس، وحل من حدا داك الطاس لقات فيه 50 درهم، هزات هذيك 50 درهم ردات الطاسه بلاصتها، خبعات هذيك ال 50 درهم وخرجت في حالها مع الباب ودارتها ما كاين حتى شي واحد، ما شافها حتى شي واحد، ورجعات في حالتها عند راجلها القهوة la gare. من وصلت عند راجلها la gare، لا فين مشيتي تعطلتي، لا فين مشيتي تجبدي les couches، قالت له واحد الحمار راه تلقاني هنايا في الطريق وبدا تينق عليا وتشانقت انا وياه وشنق.